أساسي موجود في كل الهيكل العظمي، إنها أهم مكان لصناعة كريات الدم. في كل يوم يتم إنتاج 200 بليون كرية حمراء و15 بليون كرية بيضاء و500 مليون لويحة دم. كل شيء يبدأ داخل الخلية الكبيرة الرئيسية والتي تنظم إنتاجها حسب متطلبات الجسم. أنواع مختلفة من الطعام تذهب إلى الخلايا التي تصنع الطاقة. هذه هي الريبوزومات أو خط تجميع البروتينات. ميتين ضرب 314,000 يساوي 1600. ماذا يا رئيس؟ 314 يا رئيس. 400,000. إنني أحسب، لا تزعجني أيها المزعج. ماذا تحسب أيها الرئيس؟ كم عدد النوويات التي نحتاجها لعمل كرية دم حمراء أيها الأحمق؟ وما علي إن أنا أضرب ب200 يا غبي. 200 ماذا يا رئيس؟ 200 بليون خلية دم حمراء. يجب أن ينتج النظام 200 مليون كرية حمراء يوميا. هل فهمت؟ 2 3 4 200 بليون، هذا كثير جدا. ألا يجب علينا أن نخبر المايسترو؟ المايسترو؟ لكن أنا تراه مشغولة. حسنا، هذه طريقة في التركيز، أترى؟ انظر هناك، هذا تاني. وصلنا تقريبا حوالي 200 بليون. 200 بليون ماذا؟ 200 بليون خلية دم حمراء، حصتنا اليومية، ما يحتاجه جسمنا. ماذا يفعل؟ يجب أن لا ترك المعدات. انظر ماذا فعلت، هناك واحد زيادة بسببك أنت. لا تقلقا، قبل أي شيء الحياة نظام، صح؟ 1 زائد 1 ناقص لا يهم، لكن احترام المعدات جزء من النظام. أنت هنا. انتبهوني، أنا هنا. 200 بليون زائد 1. جاء الصغار لمساعدتنا، ما أحلى رؤيتهم. ها أنتن أيتها الخلايا الصغيرة، الآن بإمكانكن توزيع الأكسجين تماما مثل الخلايا الكبيرة. كل شيء تمام بالنسبة للكريات الحمراء حاملة الأكسجين. وممكن نبرة على خلايا الدم البيضاء قوة البوليس في الجسم. إننا نحتاجهم دائما. أين هم؟ مايسترو، لماذا لا تنظر هنا؟ لكن من سمح بهذا؟ 15 بليون. على أي حال قد أنتجت أوتوماتيكيا. الإنتاج الأوتوماتيكي صحيح، ولكن يجب مراقبته دائما. الخطأ هنا قاتل. لماذا
مايسترو؟ خلايا الدم البيضاء لديها أسلحة قوية للدفاع عن الجسم. إذا حصل خطأ في البرمجة فقد تتجه الأسلحة ضد الجسم نفسه. هل فهمت؟ كيف يمكن لهذا الخطأ أن يحدث؟ لا أستطيع القول. الأمر غامض. كل شيء مبرمج حسب الخطة في الكروموسومات، لكن يمكن حدوث خلل في الخطة. لهذا يجب أن نراقب دائما. أتابع كل البرمجة تتم هنا في الكروموسومات. أوقف هذه اللعبة السخيفة حالا! يبدو أنه مجنون. إنه يعبث ببرنامج الوراثة. هذا جنون غير معقول. انزمات الحصر، هل تسمعني إلى العمل حالا؟ يجب أن نصلح هذا فورا. أنت هنا. نعم. اذهب وراجع تعليماتي حالا، وإياك أن تلعب بجيناتي مرة أخرى. هل سمعت؟ اقطع هنا. ألصق هنا. اقطع ثانية هنا. أحسنتم، لكن يجب أن نتأكد. عمل ممتاز، كأنه الأصل. أرسل المراسل الآن لطلب إنتاج المزيد من الكريات البيضاء. واشرب الليل خلية دم بيضاء. لابد الآن من استراحة صغيرة. مايسترو ما زال علينا إنتاج 500 مليون لويحة دم. أين أذهب لأحمل كمية إضافية من الأكسجين؟ ما زال عندي مكان. يجب أن تنتظر حتى نصل إلى الرئتين. علينا أولا نقل الأكسجين الذي معنا إلى الخلايا، ثم نتخلص من ثاني أكسيد الكربون. تستطيع أن تأخذ بعض الأكسجين مني. يجب أن نتقاسم كل شيء. سعيد؟ لا تحب إلا اللعب. هنا كابتن بيتر الصغير. خط السير في هذا القطاع عادي. جميع حراس الجسم في مواقعهم. لا شيء نخبر عنه يا كولونيل. شكرا يا كابتن. سنستفيد من هذه الفرصة في تدريب الطيارين الشباب. يوجد فيروسات الإنفلونزا في القطاع 14. الغشاء المخاطي في الأنف لا يوجد الكثير منها، وعلى كل حال نحن مطعمون. لهذا أعطي تعليمات للتخلص منها حالا. حالا يا كولونيل. نداء للكرية الليمفاوية باء الوحدة 10. نداء للوحدة 10. فيروس الإنفلونزا نشط، نوعه غير معروف في قطاع 14. غشاء المخاطي الأنف استطلع حالا. انتهى. أول بلاغ عن وجود عدو في القطاع 14 في مخاط الأنف. فيروس الإنفلونزا نوع غير معروف. التحقق حالا. جميع الكريات الليمفاوية تحركوا حالا. تحركوا حالا. هيا
الوحدة 14 مخاط الأنف إلى الأمام. لم أرى هذا النوع من قبل ولا أنا. لا تقلقوا، فأنا أعرفه بالضبط. كل شيء تحت السيطرة، تستطيعون العودة الآن، بل بالإمكان الذهاب لإكمال فطوركم. هل المادة المضادة لفيروس 113 بقى جاهزة؟ عليكم بهم. حسنا، الآن وقت التكاثر. انتهت التمارين بدون صعوبات يا كونينيل. لقد أثبت التطعيم فعاليته 100%. الملتهمون سينظفون الموقع. انتهى. حول. هذا تنبيه عام. تنبيه عام. هناك تمرد في بوليس الجسم. جنودنا لم يعودوا يطيعون الأوامر. خلايا دم بيضاء، خلايا دم بيضاء، عدد مرعب منها، ما رأيك؟ صحيح، ولكن أظن أنهم يعرفون عملهم. لا أفهم. يجب أن ننشغل الآن بعمل اللوائح. لماذا كل خلايا الدم البيضاء هذه؟ ربما نحتاج كثيرا من الخلايا البيضاء. الكثير؟ انظر هناك، أعداد هائلة، أكثر ب15 مرة من المطلوب. نداء لأنظمة الخصم، من الضروري وقف الإنتاج. أصلح حالا، عاجل عاجل وأسرع. لا، يجب أن تقطع هنا. لا أستطيع. هل ترى منظر وجوههم؟ انظر إلى وجوههم. هذا ليس عاديا، ليس عاديا. تعال. أنكم تغلقون السير. اذهبوا من هنا. يجب أن تتبعوا القوانين كالآخرين. نتبع القوانين؟ لا نعرف أي منها. ابعد. إلى أين أنتم ذاهبون؟ ماذا تريدون؟ لحظة من فضلك، هوياتكم. هذه بطاقتي، ألا تعجبك؟ لا، ليس هذا. أنت مختلف، لست من نفس النوع لهذا الجسم. ربما أنت الذي ليس من نفس النوع. هيا يا أولاد. هيا لنذهب. كنا بجانب القلب عندما أغلق الصمام وأغلق طريقي. تصوروا الوضع، بعد لحظة انفعال أو لحظتين فكرت بأنني انتهيت.
من تصرف بغيض من الشرطة. أشك أنهم طبيعيون. ماذا تعني بطبيعيين؟ عندما تهاجم خلايا الدم البيضاء سكان نفس الجسم فهذا ليس طبيعيا، إنه مرض. هذا ما أعتقد. هذا صحيح؟ أوه نعم، في غاية السوء. أوه لا، لقد فقدوا عقولهم، إنها الفوضى. أشعر أني مريضة وأشعر بالمرض. لست على ما يراد من الآن ماما. إنك ساخنة يا صغيرتي، تمددي سوف أستدعي طبيب. الضروري كثيرة جدا. قولي أين يؤلمك أكثر؟ في كل مكان. أنا تؤلمني يا رحمتي. ما الأمر يا دكتور؟ لست متأكدا، يجب أن نجري فحصا للدم. هل يؤلم؟ لا، إنها مجرد وخزة صغيرة. ها أنت الآن سنأخذه للتحليل لنحدد سبب المشكلة وسأعود حالا. خلايا الدم البيضاء تقوم بأعمال الشغب الفوضوية. هل هذا خطير يا دكتور؟ نعم يا بريد، خطير جدا. أحد أمراض الدم لوكيميا. خلايا الدم البيضاء فقدت توازنها وأصبحت تهاجم بدل أن تدافع. ما العمل يا دكتور؟ سندمر العناصر السيئة في الدم ولسوء الهضم بعض العناصر الجيدة أيضا. لكن اطمئني، إننا في هذه الأيام نستطيع في الغالب معالجة هذه الأمراض، وأنت ستقدمين أكبر المساعدة. والآن يجب أن ننقلها إلى غرفة معقمة. أكيد هذه الحالة تقرب من خطيرة، حيث يتم تدمير خلايا الدم الحمراء واللوائح وتكاثر سريع لخلايا الدم البيضاء المتوحشة. يجب أن نسرع، دمر كل الكريات. لحسن الحظ سلاحنا جيد. كما أخبرتك إنه أحد أمراض الدم الخطيرة. هل سنموت جميعا؟ ربما، لكن إذا صارت الأمور على ما يرام فإن الجسم لا يموت. ألا يحتاجون؟ لا، يجب على الجسم أن ينتج خلايا مثلنا، فالحياة بدوننا مستحيلة. كل شيء كما كان. ونتقاسم الأكسجين أيضا؟ نعم نعم. انظر، أوه هذا غير ممكن. لقد دمرت الخلايا البيضاء حراس الجسم، وهلكت معظم الكريات الحمراء حاملة الطاقة، ودمر مصنع نخاع العظام. الإنتاج صفر، قدرة الجسم على الدفاع صفر. الفائدة الوحيدة أن جميع الخلايا البيضاء المتوحشة قد دمرت، وكذلك مصنعها. والآن سنبدأ من جديد. لقد أزيلت الخلايا الفوضوية وانتهى الإنتاج،
ولكنها الآن بدون مقاومة ضد الجراثيم والميكروبات. يجب أن نزودها بدفاعات أخرى، ولا أحد يستطيع ذلك أفضل من أخيها. ماذا تعني؟ حسن يستطيع أن يعطيها خلايا مخ العظام، فخلاياه جيدة ولها نفس الهوية، نفس خصائص خلايا أخته، وستساعدنا على إعادة بناء ما دمرناه. ها هو بيتر الصغير، سوف نرى. لن يكون مؤلما، وحدة صغيرة فقط. أنا أخاف الحقن، لكن لا مانع، فأنا أريدها أن تشفى. الآن علينا انتظار إحدى معجزات الحياة. الخلايا التي حقلتها ستمضي في رحلة طويلة جدا. انظر، من الوريد في الذراع ستذهب إلى القلب، ومن هناك سيدفع البطين الأيمن إلى الشريان الرئوي الإورطي إلى الرئتين، ثم ترسل إلى الدورة العامة الشريانات الكبيرة والصغيرة. وستتابع رحلتها حتى تجد نفسها في نخاع العظام، كما لو أنها تعرف دائما أنها يجب أن تذهب هنا وليس لمكان آخر. ضبط خطوط الانتاج تعمل بشكل ممتاز. ربحنا أنت في حالة جيدة، لكن يجب أن تتحملي قليلا. كله تمام. شكرا. أكسجين أحب. الهويات رجال. جيد، بإمكانكم المتابعة. كل شيء على ما يرام أيها الملازم. كل شيء على ما يرام. الآن نحن في أمان تام.